السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نزولا عند رغبة المتتبعين في الصفحة، وتيصيفطوا لي حتى في الإيميل على تصريح الأجور في بوابة ضمانكم. كيفية التصريح، كومون ديكلاري لي سالاريي فيا لو بورتاي ضمانكم. الوغ في هذا الفيديو غادي نحاول نشرح لكم كيفاش نجاوبكم براتيكمون. فوالا هنايا كنجيو كنديرو ضمانكم في جوجل، ضمانكم كليك سور ضمانكم. سي تري فاسيل، راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه. كتجي هنايا كتلقى هاد لي زون، كتلقى كونيكسيون اسباس بريفي، كليك سور كونيكسيون. ابخي هنا كتلقى لوتيليزاتور اي لو مود باس. ابخي كدير لوتيليزاتور لو مود باس، انا ديجا مونجستري عندي. فوالا كليك سور اكسبتي، كليك على accepter. هنا كتلقى تيلي ديكلاراسيون، تيلي بايمون، جيستيون دي utilisateurs، دوموند ديماتريكولاسيون، دوموند داتيستاسيون. بالنسبه للديكلاراسيون كتمشي لتيلي ديكلاراسيون. باش نشرح لكم تو سويت هادو تيلي ديكلاراسيون. بالنسبه للتصريح تيلي بايمون، بالنسبه للخلاص الناس اللي عندهم بايمون اوتوماتيك ما بين لا بنك ولا سينيسيس، هنا فين كتفاليدي لو بايمون. جيستيون دي utilisateurs من بعد راه كنت درت واحد الفيديو كيفاش نديرو لانسكريبسيون في ضمانكم، ومن بينهم راه كاينه واحد لا زون ديال ليوتيليزاتور. هنا الا كنتي بغيتي تبدل ليوتيليزاتور ولا تزيد شي واحد اخر، هنا كنلقاو دوموند ديماتريكولاسيون. دوموند ديماتريكولاسيون الا بغيتي تسجل واحد اخر، الا خدمتي واحد اخر في لونتربريز ديالك وبغيتي تسجلو وتاخد له لا كارت ديالو، ولات دابا حتى هي اون لين، كتدخل هنايا وكدير له لي ماتريكولاسيون. هنايا لا دوموند داتيستاسيون الا خاصك اون اتيستاسيون، باغ اكزومبل اتيستاسيون بور سوميسيون او مارشي بوبليك، راه كتطلبها غير هنايا. من بعد كتعيط لهم في التليفون كيوجدوها لك وكتمشي كتاخدها. داكو، على بركه الله نوريكم دابا غير تيلي ديكلاراسيون كيفاش. كليكي سور تيلي ديكلاراسيون. هنا كتلقى كاين واحد الريشيرش هنايا، كتكليكي سور ريشيرش. فوالا هذاك لو موا تيطلع لك، لو موا اللي باقي ما مديكلاريش تيطلع. كتجي هنا فوالا ماي باغ اكزومبل، كتجي كدير بوطون دروا، كتبان لك بريباري. هنايا كليكي سور بريباري. فوالا هنا تيعطيك لي سالاريي اللي عندك اوتوماتيك، راه تيتلونسا لي سالاريي اللي عندك في لونتربريز. بحال دابا هنايا لو نومبر دو جور، هنا راه كيعطيك النيميرو دي ماتريكولاسيون، نوم و برينوم ديالو ديال السالاري، لو نومبر دو جور. لو نومبر دو جور ديكلاري زيرو، حيت حنا دابا في اريت دو طرافاي ما خداماش هاد لا سوسيتي. لو سالير ريال راه في العادي هنايا كنديرو 26 جور ولا 17 جور على حساب. لو سالير ريال ما كاينش، اوسي زيرو. هنا كنجيو لا سيتوياسيون. لا سيتوياسيون كنديرو مانتونون سون سالير. فوالا مانتونون سون سالير. الا لاحظتو راه كاين بزاف ديال كاين كونجي سون سالير سور طون. الا كان خرج من لونتربريز ديفينيتيفمون كدير له سور طون مانتونون سون سالير. اكسيدون دو طرافاي الا كان دار اكسيدون دو طرافاي داك السالاريي. لا مالادي بروفيسيونيل الا مرض اكسيتيرا، ماتيرنيتي، مالادي، ديسيدي اكسيتيرا. هنايا كدير لا سيتوياسيون. حنا دابا اون اري دو طرافاي غنديرو مانتونون سون سالير. ميم شوز بور دوزيام سالاريي. فوالا مانتونون سون سالير. فوالا هنايا لتحت كنهبطو كنلقاو الطوطال سالير ريال اون سنتيمون. هنا كتجمع لو طوطال ديال لي سالير. بحال دابا عنده 3000 ولا 4000 كتجمع السالير ديال هذا وديال هذا وكتحط له الطوطال. هنا ما عندنا دابا والو، كنديرو زيرو. ابخي كنكليكيو سور كونترولي. فوالا كونترولي من بعد كتلونس هاد فاليدي، كنكليكيو سور فاليدي. فوالا ابخي كيعطيك هاد الميساج: vous êtes en cours de préparation de votre télédéclaration, voulez-vous valider votre télédéclaration? Oui, valider. Clique sur valider. Ça marche. Voilà. هنايا كتجي كدير sauvegarder au cas où il a
بيسي ولا شي حاجه كتبقى ديما مسوفغارديه مسجله. ça marche. après كنكليكيو sur quitter. voilà quitter. فوالا هنا ملي تيبانوك هاد الثلاثه ديال لي بوطون فيغ يعني سكيفي راه درتي ديال ديكلاراسيون ديالك صافي. فاليدي كوريكتومون و افيك دي وارنينغ. يعني دابا بقات دابا غير لا بريزون شارج ديال لا سي باش تفاليدا عندهم في كازا. الا بغيتي تسرع لي بروسيدور كدير كليك سور دغوا كدير ترانسفير باش تو سويت تعطيوك هذاك الطابلو بي دي اس كدير ترانسفيري. اوكي اي فوالا هنا سا مارش. حنا درنا دير لي ديكلاراسيون. من بعد كنرجعو هنا دابا راه صرحنا غنمشيو لي بييمون. هنا ما عندناش لي بييمون حيت زيرو درهم زيرو صالير مي غنوريكم حتى هو كيفاش. كنكليكيو سور ريشيرش. فوالا باغ اكزومبل هنا عاطينا لا بانك اونكور دو فاليداسيون. هنا كيبان لكم افاليدي. الا كانت افاليدي يعني راه باقي ما الفلوس باقي ما دازوش من لا بانك لا سي اس اس. فوالا كنديرو باقي ما تفاليداوش يعني كنكليكيو سور لا ريشيرش بحال لا ريشيرش هادي لاكسيون. فوالا كيعطينا لو ريب و لو مونطون كنهبطو لتحت كاع كنديرو فاليدي. فوالا اي فاليدي paiement a été validé correctement. فوالا هنا كما لاحظتوا صافي ولات فاليدي ما بقاتش فاليدي. دوزيامون ثاني في هذا لو موا هذا ندوزوها فاليدي سا مارش صافي. فوالا دابا حنا عرفنا كيفاش نديرو ديكلاراسيون في لاسينسيس وندوزو حتى البييمون. كنتمنى تستافدوا في هذا الفيديو هذا بالنسبه للناس اللي باقي ما عرفوش. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.